حمزة بن عبد المطلب الهاشمي القرشي من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعمه وأخوه من الرضاعة، وأحد وزرائه ال14، وهو خير أعمامه لقوله صلى الله عليه وسلم: خير إخوتي علي، وخير أعمامي حمزة رضي الله عنهما. وهو أكبر من النبي صلى الله عليه وسلم ب2 كما أنه قريب له من جهة أمه. لقب بسيد الشهداء وأسد الله وأسد رسوله، ويكنى أبا عمارة. كان حمزة في الجاهلية فتى شجاعا كريما سمحا، وكان أشد فتيان قريش وأعزهم شكيمة، وقد شهد في الجاهلية حرب الفجار التي دارت بين قبيلتي كنانة وقيس علان. أسلم حمزة في السنة 2 أو السنة 6 من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أسلم علمت قريش أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد عز وامتنع، وأن حمزة سيمنعه، فكفوا عن بعض ما كانوا ينالون منه. ثم هاجر حمزة إلى المدينة المنورة، فآخى الرسول صلى الله عليه وسلم بينه وبين زيد بن حارثة. وكان أول لواء عقده الرسول صلى الله عليه وسلم هو اللواء الذي عقده لحمزة. وشهد حمزة غزوة بدر، وقتل فيها شيبة بن ربيعة مبارزة، وقتل غيره كثيرا من المشركين. لما شهد غزوة أحد فقتل بها، وكان قد قتل من المشركين قبل أن يقتل 31 نفسا، وكان الذي قتله هو وحشي بن حرب الحبشي غلام جبير بن مطعم. ومثل به المشركون، وخرج الرسول صلى الله عليه وسلم يلتمس حمزة، فوجده ببطن الوادي قد مثل به، فلم ير منظرا كان أوجع لقلبه منه، فقال: رحمك الله أي عم، فلقد كنت وصولا للرحم فعولا للخيرات. ودفن حمزة وابن أخته عبد الله بن جحش في قبر واحد. هو حمزة بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر، وهو قريش بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معاد بن عدنان. هذا هو المتفق عليه من نسبه، وهو نسب الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه تقريبا، فكلاهما من نسل عبد المطلب بن الهاشم. أما ما فوق معاد بن عدنان ففيه اختلاف كثير، غير أنه ثبت أن نسب عدنان ينتهي إلى إسماعيل ابن إبراهيم عليهما الصلاة والسلام، وهو شقيق صفية بنت عبد المطلب أم الزبير بن العوام، وهو عم الرسول صلى الله عليه وسلم، أخوه من الرضاعة. أرضعتهما توبية مولاة أبي لهب، أرضعت حمزة بن عبد المطلب، ثم محمدا صلى الله عليه وسلم، ثم أبا سلمة عبد الله المخزومي القرشي، فكانوا جميعا إخوة من الرضاعة. وقيل إن حمزة ارتضع أيضا من حليمة السعدية، فإذا صح ذلك فحمزة أخ للنبي محمد صلى الله عليه وسلم من الرضاعة من جهتين، من جهة ثوبية ومن جهة حليمة السعدية. وقال ابن قيم الجوزية: كان حمزة رضيع رسول الله صلى الله عليه وسلم من جهتين، من جهة ثوبية ومن جهة السعدية. أمه هالة بنت وهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة وكعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر، وهو قريش بن كنان بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معاد بن عدنان، وهي ابنة عم آمنة بنت وهب أم الرسول صلى الله عليه وسلم. تربى حمزة بن عبد المطلب في رعاية والده عبد المطلب بن هاشم الذي كان سيد قريش وبني هاشم،
ونشأ مع تربه وابن أخيه عبد الله وأخيه من الرضاعة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، وعاش ينهلان من الشمائل والقيم العربية الأصيلة من بطولة وشجاعة وكرم ونجدة وغيرها، وارتبطت بينهما صداقة متينة ووثيقة العرى. كان حمزة في الجاهلية فتى شجاعا كريما سمحا، كان أشد فتيان قريش وأعزهم شكيمة، وقد شهد حرب الفجار التي وقعت بعد عام الفيل ب20 سنة، وقد دارت بين قبيلة كنانة التي منها قريش وبين قبيلة قيس عيلان. وكانت حرب الفجار أول تدريب عملي لحمزة بن عبد المطلب، حيث مارس التدريب على استعمال السلاح وتحمل أعباء القتال ومشقات الحروب. ويقال أن حمزة بن عبد المطلب والذي خطب لابن أخيه محمد صلى الله عليه وسلم خديجة بنت خويلد. قد روي أن خديجة بعثت إلى الرسول صلى الله عليه وسلم قالت له: إني قد رغبت فيك لقرابتك مني وشرفك في قومك وأمانتك عندهم وحسن خلقك وصدق حديثك. ثم عرضت عليه نفسها، وكانت أوسط نساء قريش نسبا وأعظمهن شرفا وأكثرهن مالا. لما قالت للرسول صلى الله عليه وسلم ما قالت، ذكر ذلك لأعمامه، وخرج معه عمه حمزة بن عبد المطلب حتى دخل على خويلد بن أسد فخطبها إليه، فتزوجها الرسول صلى الله عليه وسلم. وقيل إن حمزة خطبها من عمها أسد بن أسد، وقيل إن الذي زوجها من النبي صلى الله عليه وسلم وعمها عمرو بن أسد. وقيل إن أبا طالب والذي ذهب لخطبة خديجة. وقد ولدت خديجة رضي الله عنها للرسول صلى الله عليه وسلم القاسم وزينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة الزهراء وعبد الله. وكان عمر الرسول حين تزوج خديجة 25 سنة، وقيل 21 سنة، وكان عمر خديجة حينئذ 40 سنة، وقيل 28 سنة، وقيل غير ذلك.